السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتابعين ديالي عزاز، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو تكونوا بالصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا كنشارك معكم هنايا الحريره ديالي. المهم الطبلة كاملة هذه في الطبلة ديال النهار الاولاني، صراحة ماشي النهار الثاني ولا النهار الثالث، هذه الطبلة النهار الاولاني. شاركت معكم هاد القطع بحال هكا. المهم كنتمنى يا ربي تكونوا يعني كل شيء كيصوم بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله، بالصحة والعافية. دابا ان شاء الله غادي نوجد معكم البريوات بثلاثة ديال الحشوات، بريوات كيجيو غزالين. هنا اول حاجة عندي بريوات ديال الدجاج، غادي نعمل عمارة ديال البريوات ديال الدجاج. عندي هنايا الدجاج، المهم الدجاج على حسب شحال ما بغيتو نتوما. كنعمل شوية واحد البصله، شوية ديال الابزار، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال السكنجبير والملح والزيت بطبيعة الحال. وباش كنطيب هاد الدجاج ديالي بعدا اول مرة، هانتوما هنايا الزيت، شوية الزيت البلدية وشوية الرومية. المهم كنحركو الدجاج ديالنا، غادي نرجعوه يتشحر وانا كنحرك. المهم بالنسبة نعمل له المريقه اللي غادي يطيب فيها، وغادي نشد على الدجاج ديالي حتى يطيب. صافي هنا من بعد ما طاب لي الدجاج كنخليه بطبيعة الحال يطيب مزيان، يعني يطيب نيت. كنحيدوه، نتوما هنايا حيدت الدجاج ديالي، كنخليه يبرد. هنايا من بعد ما كنحيد الدجاج ديالي كامل، البصله هنايا عندي واحد القياس ديال كيلو د البصله اللي طحنتها في ال hachoir. المهم يعني مشلضها هكا في ال hachoir وصافي، ماشي مطحونه بزاف. وكنعملها طيب، كنشد عليها كطيب. ملي كطيب كنزيد عليها القزبر والمعدنوس مقطعين، كنخليها تزيد طيب مع ديك القزبر والمعدنوس. من بعد ما كطيب لي البصله ديالي مع القزبر والمعدنوس، هنا ضفت لي 3 البيضات. هنايا كنخوي البيض وكنحرك نتوما غير بشوية. زدت البيضة الثالثة وكنحرك. المهم كنخلي يعني هاد البيض هادي حتى كيطيب، وكنشف ديك البصله مع البيض، كينشفو مزيان مزيان. من الاحسن نعملو هكا المغروفه ديال الخشب احسن. هانتوما كنقص البوطه ونخليها تنشف على خطر خطر. هانتوما كتشوفوا ديك البيض والبصله بقاو كينشفوا، ضروري ضروري نحركو بحال هكا باش ما لصقناش. صافي من بعد ما نشفت لي يعني البصيله ديالي مع البيض، دابا غادي نعملها في الشبكة قطار. ضروري نعملها في الشبكة قطار، واخا كتكون ناشفة نعملوها في الشبكة قطار. المهم بالنسبة للحشوات الجوج الثانيين، هنايا بحال قلت لكم 3 الحشوات اللي غنعمرو بهم البريوات ديالنا. هادو الصراحة ما صورت نمشي معكم ان شاء الله مرة اخرى. عندي هنايا البطاطا والتون والزيتون. هنا خلاص هذه العمارة اللي وجدت معكم بالدجاج، دجاج فرتتناه وعملناه تما. بالنسبة للثالثه هنايا عندنا الدجاج مقطع طريفات والزيتون كحال، وداك الدجاج ملي شحرناه عملناه بحال الشرموله ديال الحوت، الثومه والربيع والتحميره والكمون، كيجيو بحال ديال الحوت. والعطريه ديال الحوت حتى هي كنعملوها معاهم، كتجي المذاق ديال الحوت. هنايا كنقطعوا الورقة ديالنا. بالنسبة للعباره ديال البطاطا والله العظيم كتجي واعرة، كتجي غزاله صراحة. نقول لكم كاينه بطاطا مسلقناها وهذا دهسناها مزيان ولا كتحكوها، الزيتون مقطع مع شوية ديال الفرماج وشوية الكمون شوية زيت العود، وكنخلطوا ديك العمارة ديالنا. وانا قلت لكم التون كتجي واعرة صراحة. هنايا كما كتشوفوا هذه العمارة ديال البطاطا كنزيدوها شوية الفرماج، يعني باش كيجيو ديك البريوات ديالنا، عرفتو كيجيو بنانين الصراحه. انا يعني ما عمري ما جربتهم، الحق هاد المرة هذه جربتهم جاو مزيونين صراحه. هنايا كنعمرو يعني كنضغطو مزيان. هنايا راه ولادي كيعاونوني الصراحة. نتوما عارفين يعني رمضان كل واحد كيعمل شغله. المعونة مزيانه الصراحة. المهم بالنسبة للتلصيق كنعملو الماء والطحين كنلصقو بهم جنيبات ديال البريوات ديالنا. صافي هانتوما نزيدو معكم وحده ثانية ديال البطاطا نيت. المهم بالنسبة لهاد البريوه ديال البطاطا ديك الساعة الا بغيتو كتبوها لي قولوها لي في التعاليق ونعمل لكم يعني خاص الفيديو خاص بهاد العمارة ديال البطاطا، راه كتجي نقول لكم كتجي غزاله صراحة. المهم الواحد مرة مرة يبدل، مرة مرة نبدلو هذا البريوات، مرة نعمروهم بحاجة، كل مرة نعمروهم كيفاش فهمتوا. صافي هانتوما هنايا الجنيبات ضروري كنضغطوا عليهم باش كيجيو تجنب، كيجيو عامرين ما كيجيوش خاويين. صافي كندهنو عاوتاني بالطحين اللي مخلط مع الماء باش هكا ما يتحلوش، كندخلوهم في الفران ما كيتحلو ما والو. هانتوما شوفوا الشكل ديالها كيجي يا سلام. المهم هنا غادي ندوزو العمارة ديال الدجاج اللي كنت وجدتها معكم. هذه بالنسبة لديك الدجاج اللي فرتتناه ما وريتلكمش. المهم الدجاج كنفرتوه كيبرد، يعني ضروري الحشوه ديالنا تكون باردة والورقة تكون طرية ما تكونش بايته. بحال قلت لكم الدجاج ديالنا فرتتناه، خلطناه مع ديك البيض والبصله وصافي كنعمرو بحال هكا. بحال قلت لكم يعني كنعمرو الجنيبات ما كيجيونيش البريوات ديالنا خاويين، باش هكا الواحد ملي كيعاط كيجبر يعني العمارة كاينه في الجنب كاملين. نتوما حنا كنطويو وحنا كنشوفو يعني الجناب نزيدو نعمروهم. باش كتجي البريوه ديالنا مقاده ومتلته مزيونه. صافي شوفوا الشكل ديالها كيف كيجي مزيون. هانتوما بحال قلت لكم يعني القنيتات كاملين كنعمروهم باش ما كتجيش البريوه ديالنا خاوية. صافي وكنطويو. هكا الا بقات شي زيادة ولا هادي كنحيدوها. صافي هذه الحشوه الثالثة اللي قلت لكم، بالدجاج قطع طريفات مع شوية ديال البصله، مشحرنا مع شوية البصله وشوية ديال الثومه والربيع، المهم بحال الشرموله ديال الحوت، والزيتون حتى هو زيتون كحال، والشعريه الصينية. عرفتو كيجيو، وشرموله ديال الحوت كيجيو بحال قد الحوت ملي كتاكلوهم، قد الحوت ماشي ديال الدجاج، كيجيو حتى هما المذاق ديالهم يا سلام، كيجيو غزالين. غير جربوهم، متاكدة غادي يعجبوكم. المهم هنايا نوعنا كل حاجة منا شوية، وكنتمنى حبيب ديالي ما تنساونيش بارطاجيو التعليق ديالكم الغزالين ولايكات، الله يسهل عليكم في هاد العواشر باش ان شاء الله تعون فائدة على الجميع. ها نتوما دابا ستفتو في اللاطه، غادي ندخلهم الفران باش يطيبوا، وانا غادي نعملهم في الفران باش يطيبوا ان شاء الله يا ربي، ونعاودوا نشوفوهم كيف كيجيو يا سلام. شوفوا هادو بقاو لي هنايا تطيب اللاطه الاولى، عاد باش نعمل الثانية. تبارك الله يعني عملنا بزاف، ولكن كاينين شي منهم عملتهم في الفريكو وهادو كليناهم. المهم ها هما بعد ما طابوا، شوفوا جاو يا سلام، جاو غزالين لا بالنسبة للشكل ولا المذاق. هانتوما ايوا دابا غادي نستف في الطبسيل. دابا راه عرفتو المغرب وصلت صراحة، راه كان الوقت صغط هنايا. هانتوما وباقيين سخونين. المهم تنتوما بصحتكم وراحتكم، يعني الشهيوات ديالكم. المهم حنا كنشاركو معكم يعني داكشي بسيط على قد كل واحد واللي كيوجد هكا. المهم رمضان دابا راه اي واحد كيوجد هكا الشهيوات على قد الحال ديالو. هانتوما الطبيله اللي شفتو في اول فيديو، كنتمنى التعليق ديالكم، التشجيعات، وخلي لكم خليو لي كومونتيرات مزيونين، الله يسهل عليكم. الحريره غزاله هي كتشوفوها ايوا الحوت المهم بحال شفتو في الاول. بصحتكم وراحتكم نتوما فطوركم وما تفطروا بالصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. الله يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام ان شاء الله يا ربي. خليتكم على خير، السلام عليكم، الى الفيديو الماجي ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم.